شنو التعب مليار. I'll call you when I land, okay? الواحد ايش يتفرج؟ مرحبا مرحبا. هذا يقرا جريدة، يقرا جريدة. ها، شنو هذا؟ هذا اي. يمكن حمامه في فقر دم، يقرا جريدة هذا والله. يعني بشرفكم طلعنا نتغدى، جبتونا حديقة حيوانات، ما تستحون؟ انت ما تستحي؟ انت ما تستحي؟ من وديتونا لحديقة الحيوانات؟ مو اني ابو الفكرة. ايش قلت لربكم؟ مو اني ابو الفكرة، مو اني ابو الفكرة. حديقة حيوانات بلا حيوانات. اي والله، ايش قد عيب والله، خزيتونا. هم يحطون قطن، واحنا نقول القش، القش اللي هو الخشب. القش، والعيون مو حقيقيه، بس يجيبون خرز تشبه لعيونهم الالوان لان بالذات. العيون تتاكل. طبعا، exactly. نعم. هذول ال kookaburra، معروف الاسترالي kookaburra. Wow، هذا يجنن هذا. كلهم حقيقيين طبعا، كله حقيقي، كله حقيقي. واعلمك طريقه، اقول اعطيكم فكرة شلون يسوون الاجنحة مفتوحه، يحطون السيامه بيها حتى تبقى مفتوحة. يسوون بالطرق اللي يريدوها. هاي انواع البوم. هاي البوم. عفت كل طيور صارت. والله شلون طير. Yeah، حلو. شوي هيك فيديو يعني. بعدين تنزلها، مو مشكله. Okay، طبعا شرفنا باستاذ سيف نبيل اليوم. Thank you يا حبيبي. الاسترالي. تسلم. والمتعهدين. تسلم. واخو الاستاذ سيف نبيل. Thank شرفنا you فيكم حبيبي. كلكم. هاي انواع ال cockatoo، الببغاءات، واحد، اثنين، ثلاثة، أربعة، خمسة، هذول كلهم I يعيشون think هذا بسيدني. كلش نادر. هذا نادر، هذا يعيش بساوث تزمانيا وأدلايد. وغالي. بس هذول يسمحون ببيعهم هنا ولا لا؟ ما يصير ينباعون، لا. ما هذول بينباعون. native، نعم. يعني يعني حتى تتغرم اذا تاخذ واحد من الشارع. حبيبي. إي، مو مشان. هذا شنو هذا؟ هذا صار له 100 سنة هنا على ال ceilings. هذا يسموه sperm whale، هذا ال second largest whale in the world. هذا تكرمون، العفو، الحيوان الوحيد والمائي اللي عنده اسنان، لانه الحوت الازرق ما عنده اسنان. الحوت الازرق يبلع، هذا ياكل ويبلع. Nice. هذا Nice. صار له 100 سنة هنا على السقف. Oh wow. Yes. المحللات، هذا المحلول حتى يبقوهم على شكلهم ما يتفتفت. السبايدرات هذول، احنا نقولها الخنفسانات بالوانها الحلوه، شوف الالوان. Nice. هاي يسوون لهم سبراي خاص، يسوون frozen حتى الالوان ما تختفي. Yes، هذول شغلات بحرية. هذول هياكل عظميه مال السمك، انواع السمك، هاي كلها حقيقه. هذا ال eel، هذا اللي كهرب. هذا ال eel وهذا السمك. هاي كلها هياكل حقيقية. كلها صح؟ هياكل حقيقيه، وهذا اكبر giant squid. هذا اكبر squid giant لقوه وحاطيه بالماء حتى يبقى محافظين على شكله. هذول الصقوره، هذا الصقر. Okay، هذا ال elk which is احنا نقول الغزال الضخم. هذا هو قرون، هذا حقيقي، هيكل عظمي حقيقي، كان ميت بروسيا وجابوا لنا اياه لاستراليا، حطيناه هنا بالمتحف. شو ضخم. Very، كلش ضخم، كلش ضخم. الشاهين فدوى العين هي. زين، هذول شنو؟ هذول السلحفاتات. بس اشو غير شكل. إيه، اكو long neck واكو short neck. Okay، اكو قسم الاسترالي يعيشون باستراليا long neck واكو short neck. بس I think هاي شوية تكون مو اليفه، صح؟ هي كلهم مو اليفين، بس ما عندهم يعضون، يعني ما راح ياذون ولا يعضون. Yes، فهذول اكو short neck و long neck. هذول ال seals اللي هم كلب البحر، فرس النهر، هذول الهياكل العظميه مالتهم. هاي شنو؟ هذه همين fish من انواع ال fish المنقرضه من ايام الديناصورات، بس لقوا الطبعة مالتها على الحجر، حتى بعد اشوفها مثل مخربطه، ما تقدر تكشف شنو بالضبط exactly. Okay، هذا كله diamond وخام. هذا يعني كله diamonds، اكو من فصوص. في مصقول. طبعا، هاي كلها مال التراج، هاي اللي يصنعون منها المحابس والتراجي. هذا ال diamond حقيقي. هذا حصان حقيقي. محنط، العظام مالته حقيقيه، واللي على الحصان ايضا حقيقي، هي بنيه هنديه عمرها 23 سنه. وقعت من الحصان وتوفت، صار عندها damage بالراس حنطوهم. واهلها قبلوا انه يعطونا ال skeleton مالتها حتى Oh, nice. لأن على الحصان هذا مالته، الحصان هو. وهنا شنو؟ هذا ال cockatoo اللي قلت لك عليه، اللي هو الاسترالي. هذا الكنغرو المعروف الاسترالي. هذا هاي قطعة الكوالا. ذهب هنا، هاي من الحقيقيه، واقدم check مال بنك باستراليا هو هذا، هذا اقدم check. قد قيمته؟ ما اعرف قلت، بس هذا اقدم check باستراليا كلها. على الحقوق الماليه، هذا ال mummy من مصر. عمرها 44 سنه، هي مرة ياها مصريه. وهذا الطير همين mummy، اللي هو ال ibis، هذا ال ibis اللي هو الطير الاسترالي. مسويه محنطي، مسوي mummy، واليمه هي عصفور صغير همين. وهذه هي بزونه mummy ياها. حاطيها بنص التمثال. Yes. هاي شغلات كلها تابعه لل international countries، يشوفوا لك الصنع ايديهم شو يسوون، يعني هيك تماثيل حلوه، صنع ايد كلها. Oh, nice. Yes، وهاي الجاكيت مال كابتن كوك اللي دخل على استراليا واحتل استراليا من بريطانيا. حلو. Yes، عندنا الزرافه، ال zebra، الفهد، الاسود هناك. هاي كلها حقيقية؟ حقيقية ومحنطه، نعم. كلها حقيقية ومحنطه، كل انواع الحيوانات الاسترالية واكو غير استراليه طبعا. ذاك الاسد حتى مكانه غير. وهذا الحيوان المعروف الاسترالي، ال echidna، اللي احنا نقول القنفذ. هذا. Yes، هذا ال Aboriginal الاستراليين الاصليين كانوا ياخذون الشوك، يسوون من عنده قلادات وياكلون لحمه. Yes. Nice. Yes، وهذا ال Tasmanian tiger اللي هسه منقرض، ماكو من عنده، هو يشبه ال tiger لانه مخطط. يسموه Tasmanian tiger، بس قرضوا، الناس كتلته لانه كان يقتل ناس. شرس كان. هذا التبتو، هذا ال big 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 سلحفات، هذا معروف، هذا يعيش من ايام الديناصورات يقولون هم. ايش قد هذا عمره تقريبا يطلع؟ هذا easy easy، حجمه كلش ضخم، هذا يسموه brown bear، الدب البني. البني، نعم. هذول القط الشرس، هذول اللي يعيشون بروسيا. هذا blue. قط الأول. هذول انواع من الطيور الاسترالية اللي يعيشون بكوينزلاند وادلايد. هذا هذا فحل، من يريد يغري النثيه يقلب بالعكس ويفتح ريشه ويطلعها مثل شوارب. وهذا كذلك، وهذا لا، الفحل هذا همين شو منظر بيه يخبط. هذا حتى، وهذا من الفحل يغري النثيه، من يغري يسوون هيك بريشهم، لانه الفحل دائما ريشه احلى من النثيه، مثل الببغاء exactly. Nice. وهذول انواع ال monkeys، انواع ال monkeys. هذا كله هاي اللي يصيدون بها السمك، الرمح والحبل وهاي الشغلات الناعمة يصيدون بها السمك. وهذا من جذع هذا من جذع الشجر. الشجر، نعم، هذا كله من جذع الشجر. اما هذول هاي اشكالهم. Yes. هذول ال first Australian Aboriginal people، with all my respect. هم هذول المعروفين، هم الاستراليين الاصليين اللي هم كانوا موجودين من مئات السنين باستراليا. بس كابتن كوك من دخل على استراليا احتل استراليا، فطرد كثير من عندهم، ولهذا هم لحد هسه موجودين. لحد هسه موجودين ويطالبون بحقوقهم، وهم اكيد نعطي لهم كل الاحترام لان هي استراليا لهم بصراحه، هم الاصليين الاستراليين. وهاي كل الاغراض مالتهم، كل اللي هم كانوا يصنعوها، كل اللي هم كانوا يشتغلون بيها، لانه تعرف قبل ما كانت اكو اشغال، فهاي حياتهم، هاي كلها حياتهم هم صنع ايد. تخيل هاي ايش قد طولت بيديهم حتى يصنعوها. هاي من الحرير. هاي كلها حرير وسيامه. وصلنا المكان اللي هو ناخذ هاي ال glasses. هاي ال 3D، راح ندخل نشوف ديناصورات 3D. نطلع من الحائط. نطلعوا من الحائط طبعا. يلا. Please enter the tunnel. Purple group, please enter the tunnel. هنا كل شيء 3D. حبيبي، thank you. اجى هذا، اجى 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 وياك، راح يكون. Okay، هسه راح نوقع. هاي البناية مال فيكتوريا، على اسم فيكتوريا. وسووها شو اسمه shopping. والله great. زين، سؤال، هاي شنو موضوع الاقفاص؟ decoration. بس؟ decoration، اي. وهاي ما بيها عصافير، بس فارغه، صح؟ لا، مفتوحه. Okay.